نزولا لطلب العائلة ديالي، اللي داقها عندي كيقول لي عافاك كيفاش كديري هاد الشباكيه، ولهذا قلت ضروري نشاركها مع الجميع، ونتمنى ان شاء الله تعجبكم، وراها مجربه سنين هذه، وتابعوا معي. هانت شتي كيما درتها التقله. تحياتي للجميع، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، بصحة جيدة، مبروك العواشر، بالصحة والسلامة، وباش كنتمناو يا ربي امين. هذا النهار بغيت نشارك معكم الشباكيه اللي كندير دائما، متعوده كنديرها. المهم المقادير هما هادوك، حيت الاكثرية راه كيتلفوا في المقادير، حتى انا براسي كنبقى كنمشي للدفتر ديالي. المقادير هما هادو: زلافه الجنجلان مع مراش، كاس ديال الزهر، كاس د الماء فيه الخرقوم والزعفران، شعره اللي عنده، اللي ما عندوش بلاش ما يديرهاش. هذه زبدة noisette، الزبدة كنغليها حتى تيتحيد من هذاك الحليب ديالها وكتعطي هذا اللون هذا، كتعطي واحد الريحة زوينة. زبدة noisette، كاس د الزيت الرومية، معلقه كبيرة ديال قرفه، معلقه كبيرة ديال النافع، شوية ديال مسكه حره، الملحة ضروري منها واحد شي شوية الملحة، وخلاص كيلو ديال الطحين مع خميره كيماوية 8 غرام. هادو هما المقادير اللي كندير، ما كاين لا خل لا حتى شي حاجة. المهم هادو هما المقادير اللي كندير وكتجي. المهم انتما تابعوا معايا. اول حاجة كندير القرفه، كنغربلها شوية بشوية، كندير النواشف، النافع حتى هو كنغربلو، مسكه حره حتى هي كنغربلها، الزنجلان حتى هو كنغربلو. ها هو غربلتو، بقات شوية تنديرو في سلو، ندير شي شوية د الملحة وغادي نخلط الجميع. ومن بعد نزيد الزيت والزبده noisette ونبسبسها. غندير الخميره الكيماوية، طالعه فيها واحد الريحة صغيرة. المهم ها هو خرقوم وزعفران الحر. والزهر. هنايا كما كتلاحظوا غير كنجمعها، غندورها بين يدي وصافي، وغنديرها كويورات. الزهر زوين، نقسمها على 4، خليها ترتاح. من بعد ما ارتاحت غادي نشكلها على طريقه la pâte feuilletée باش تجي هكا. كنت كنستعمل هذا، ولكن كيخصني نحيد له هذه وعاد انا نخدم، لحقاش ملي كنجر هكا ما كيقطعش مزيان. دابا شريت هذه واخا صغيرة عليها، صغيرة على هذه ولا قطع. شريت هذه فيها هاد شدها هكا مزيان، غنجربها. هكا ديروها مقاده مع قد الجراره، بقاو ديروها قد الجراره. قياس الجراره وغادي نمشيو معاه. ما كيبقاوش الزوائد، ما كتبقاش تشتش قد. الطريقة ديال التشباك، دابا الطريقة التشباك، ها انت كنهز وحده، هذه تعلمتها صافي، انا وليت مدمنه على هاد الطريقة. ها هي هذا اللي بقى لي في يدي كنديره لتحت، كندير هنا بحال شكل ها هو خويتم، وحنا ناضيين. ها هي ها حنا الشباكيه، نعاود وحده اخرى، كنهز وحده نحط وحده، نهز وحده نحط وحده، ندير الاخيرة على الثالثة على الاخيرة، ندير هكذايا. ها انتم شوفوا هاد التالي كنحشيه هنا لداخل، ها هو، وكنجمعو بالجنيبات وكندخلوها فين، ها هي. نزيدكم وحده اخرى، هنا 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 سيدي، حنا نجيبو هادي، نجيبو هذا تحت هادو، هو ندخل الصبع، ها تا ولفت. كاين طرق وحده اخرى ولكن انا كنفضل هادي. كاين الطرق هادو اللي كتجيبيه هكذا، ها كتطلقي، وهذا اللي كيبقى بوحدو ها هو كتحشيه تحت منهم، ها وكديري هكا الطريقة هذه حتى هي سهلة، حتى هي كتجيبها مزيانه. ها هي اخر وحده غندير، غنحل هادو نحيد الطريف اللي زايد، كنجيب هاد الجوج ونديرهم على هاد الجوج، ها هما كنحلهم هكذا. هادي اللي بقات بوحدها كنحشيها لداخل تحت من هاد وكنجمعها بهاد، وحنا ناضيين. هذه طريقه، ولكن انا ولفت الاخرى كنديرها تجيني احسن. غادي نعاود عده مرات وانتم شوفوا. هانتوما شوفوا في القلي كيفاش مجعبه، فاش هي نطفيها في العسل كتولي داك البلايص اللي مجعبين كتدخل فيهم العسل وكتجي معلكه زوينة بزاف، عاد وفتيه حتى الفتاوى فتية. المهم كنتمنى تجربوها غادي تعجبكم. هيا في العسل شرباتو، ها هي واجدة، هانتوما شوفوها كي مجعبه الباكيه ديالنا. هاهي الشباكيه وجدات.